خيال علمي بنكهة الحومة. في عام 2520 في الرباط داروا تطبيق جديد سميوه قياس القلب 5G. أي واحد يلبسوه كيعرفوا واش حبك معقول حسب رأي الناس ولا زايد فيه. كان واحد الدري حب وحده بنت من حي بعيد، القلب ديالو كيضرب بحال درامز في مهرجان. صحابو قالوا ليه راك زايد فيها، نقص شوية. واحد قال الناس تقول لا تزيد. هو ما سمعش ومشى دار سكانير في التطبيق. الشاشة خرجت درجة الحب 97%، توصية المجتمع 40% فقط، يفضل تخفيض. الدري قال واش الحب كيتهبط بحال الصوت؟ مشى عند المهندسة المسؤولة على النظام وقال لها علاش الناس هما اللي كيحدوا شحال نحب؟ هي ضحكات وقالت النظام كيحسب المتوسط، ولكن القلب ماشي خوارزمية. في ذاك اللحظة التطبيق عطى خطأ error 404، emotion not found in database. الدري حيد الساعة من يدو وقال القلب ما يريد والناس تقول لا تزيد، ولكن المشاعر ما كتقاسش بالرأي العام. ومن ذاك النهار بزاف ديال الناس في الرباط حبسوا استعمال قياس القلب وخلاو القلوب ديالهم دير التحديث بوحدها. والحكمة اللي بقات في الحومة، الذكاء الاصطناعي يقدر يحسب النبض ولكن ما يقدرش يحسب الشوق.